هيا الحوت هو طاب في الطنجره، ها تبارك الله جا واعر داك، جا ما فيش la sauce بزاف، جا معلك تبارك الله، جا معلك ما شاء الله. نحطو معاكم تيجي زوين. يا بسم الله. المهم الانسان تيبدل شوية، تيبدل شوية تيجي معتبر. الفلفله ضروري منها، حتى تجي زوينة المذاق ديال الفلفله. هذا هو الغدا ديالنا، شاركت معكم غدانا، غدا على قد الحال. راه تيجي هاد الطاجين دما في الكوكوط، راه تيجي في الكوكوط تيجي زوين بزاف، تيجي ما شاء الله، تيجي معلك. تبارك الله جا زوين. مسحوا ضروري الجنيبات، ضروري تمسحوا. وهذا هو الحوت ديالنا. سمحوا لي على شهيتكم، وبالصحه والراحة، وندوزو للتحضير. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين، كلشي بخير وعلى خير، كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. ايوا اليوم جيت ندير معكم واحد الحوته في الطنجره ديال الضغط في الكوكوط. نرجعوا ليام زمان، ايام الوالدين ديالنا الله يرحمهم ويوسع عليهم. في هذا النهار ولا عندي شي الوالدين ديالي توفوا الله يرحمهم ويوسع عليهم، ولا باقي في الحياة الله يطول عمرهم، والله يعطيهم طول العمر ان شاء الله والشفاء ان شاء الله يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم ندير معكم واحد الحوته اللي عندها هذا قزبر معدنوس نقطعو، تيعجبني انا ندير الحوت طري، قزبر معدنوس يكونوا طريين، تيكونوا زوينين وفيهم واحد النكهة، تيعطي واحد الحوت، تيعطي واحد اللذة زوينة. الحمد لله الشكر لله. انا قطعت هذا معكم القزبر، عندي هنايا القزبر، عندي هنايا 3 الفصوص ديال الثوم ضروري، عندي هنايا التحميره، عندي ديال الكمون، عندي الملحة باش نشرمل، عندي الخل تقريبا جوج معالق كبار ديال الخل، راكم عارفين ما عنديش الحامض، كنت غندير الحامض ما عنديش، درت غير الخل في بلاصتو، اكتفيت بالخل. عندي هنايا 3 ديال الخيزويات، 3 مطيشات، 4 تقريبا 5 ديال البطاطات الصغار، عندي هاد الفلفله حمر صفراء هي اللي تصابت عندي خدمت بها اليوم. ايوا ندوزو دابا ان شاء الله نشرمل الحوته ان شاء الله. عندي هاد الحوت هذا ميرو، دراه ميرو، داك الحوت ميرو راه معروف زوين وطريه، حوته طرية زوينة، هي مزيانه هاد الحوته. ايوا راه غنبدا ان شاء الله نشرب هاد الحوته، راه تتجي تبارك الله غزاله. ولكن اليوم قلت لكم مولفه درت معكم في الطاجين، درت معكم في الفران، ايوا اليوم غنديرها في الطنجره الضغط، او لا شي جميلة ولا ديروها راه حتى الجميلة لا كانت ديروها فيها راه تتجي زوينة. ايوا اليوم انا بغيت نديرها في طنجره الضغط، تجي زوينة حتى هي، نبدلو شوية مرة في الفران ومن الطاجين، مرة حنا من طبعنا تنبغيو ديما نجتهدو نديرو شي حاجة زوينة لينا ولوليداتنا. هذا ما كان. هانتوما جوج معالق ديال الخل كبار، التوابل راه معروفين ديال الحوت. ايوا قطيره ديال الزيت البلدية ولا زيت الزيتون ضروري، راكم عارفين ضروري قطرة ديال الزيت ضروري تنديرها في التشرميله. نحركو هادشي هكا، راه تبارك الله تاتجي غزاله ما شاء الله. شكرا لكم على الكومنتات ديالكم الزوينة والهضره تتقولوا في حقي، الله يسهل علينا وعليكم والله يسر اموركم. الحمد لله والشكر لله. ايوا هذه هي السمكة ديالي، نشرملها مزيان من الداخل، ندخلها القزبر معدنوس هكذا. هاد الحوت راه غنقطعها ما خلاص صحيحه، نديرها في طنجره الضغط. نقطع تجي زوينة، نفلحها شوية هكا شي يدخل هذاك الاقامة. ضروري خصكم تفلحوها باش تدخل الاقامة هكذا. هكا تنخليها تشرمل. الا كانت عندكم من قبل واخا تبيتوها مشرمله في الثلاجة، تخلوها مشرمله وقت ما بغيتو عاد ديروها طيب. دابا دخلت لها التشرميله مزيان كلها وان شاء الله انا معكم. انا الحوته ديالنا قطعتها، انا نحطها هكا الطنجره هكا، غندير على دوك الفلافل، هذيك الفلفله الصفراء اللي كانت عندي غنديرها، تجي حتى هي زوينة، المذاق ديالها تيجي شوية مختلف. عندي واحد داك لاصوص وداك الشيء حكيت فيها مطيشه، ديك الشرموله اللي بقات ليا غنخدم هكا صافي. هذه هي الطريقة اللي تندير انا، راه تجي زوينة، تجي ما شاء الله، تجي خاطره ولبيه. كاس الزيت والزيت المائدة وزيت الزيتون. وانا غنديرها طيب وملي طيب انا معاكم. ها هي الكوكوط ديالي كتقلى، ها هي تبارك الله باين غزال، غيجي معلق ما شاء الله الروعة. هانتوما غتشوفوا معايا ان شاء الله يا ربي، والله يسر الامور للجميع. تفكروا ايام زمان نديرو الحوت في الطنجره، طنجره الضغط ولا الطنجره العادية،